أطول زعماء إسرائيل حكماً وأكثرهم إثارة للجدل، من ضابط في الكوموندوز إلى رئاسة الوزراء، إسرائيلي عرفه الإعلام الأمريكي قديماً، لقبه أنصاره بالساحر، وقال عنه معارضوه المحتال. رجل عاش على إرث أخيه حتى وصل لأعلى المناصب، واليوم يطاح به من على الكرسي المرموق. أطاح بنفسه أم أطاحته غزة؟ بنيامين نتنياهو ذكي أم متطرف؟ عائلته كانت من أوائل العوائل التي استوطنت فلسطين، فقد ولد بيبي الصغير كما كانت تلقبه عائلته عام 1949 في تل أبيب، ليدرس ويتعلم فيها لسنوات حتى بلغ 18، حيث انتقلت عائلته حينها إلى الولايات المتحدة بعدما حصل والده المؤرخ والناشط بن صهيون نتنياهو على منصب أكاديمي في واشنطن. لكن نتنياهو الصغير لم يغب كثيرا عن إسرائيل، فقد عاد بعدها بسنوات قليلة ليخدم لمدة 5 سنوات في جيش الدفاع الإسرائيلي، وخدم تحديدا في وحدة القوات الخاصة كوموندوز، وحصل حينها على رتبة كابتن. وذكر أيضا أنه شارك عام 1968 في غارة إسرائيلية على مطار بيروت، كما شارك في حرب أكتوبر عام 1973. وبعدما انتهى من خدمته العسكرية عاد للولايات المتحدة ليكمل دراسته، ومن هناك حصل على درجتي البكالوريوس والماجستير من معهد ماساتشوستس للتكنولوجيا. عام 1976 جاءت الحادثة التي غيرت مصير نتنياهو وعائلته، حيث قتل شقيقه جوناثان في أوغندا، وذلك خلال عملية استعادة رهائن من طائرة مخطوفة، وهي الحادثة التي غيرت مصير العائلة بالكامل، حيث بات اسمها أسطوريا في إسرائيل وكثر الحديث عنها كون شقيقه ضحى بحياته لإنقاذ الرهائن. وعلى إرث أخيه أسس نتنياهو معهدا لمكافحة الإرهاب، ما أوصله لمنصب نائب رئيس البعثة الإسرائيلية في واشنطن. وخلال مدة قصيرة للغاية تحول إلى شخص محوري بالنسبة لإسرائيل في أمريكا، فانخرط في الحياة العامة بشكل كبير، وساعدته لغته الإنجليزية الأقرب للنبرة الأمريكية، كما بات ضيفا دائما في التلفزيون الأمريكي ومدافعا بارزا عن إسرائيل في وسائل الإعلام عامة. كل تلك الأفعال والأعمال أوصلت نتنياهو لما أراد في النهاية، حيث عين ممثلا دائما عن إسرائيل في الأمم المتحدة، وذلك عام 1984 في نيويورك. بعدها ب4 أعوام عاد إلى إسرائيل وانخرط سريعا في السياسة الداخلية، وبحكم شهرة عائلته نجح بالحصول على مقعد في الكنيست، وذلك عن حزب الليكود، كما بات نائب وزير الخارجية حتى تمكن من الوصول لرئاسة الحزب، وجاءته الفرصة الذهبية عام 1996 حيث عقدت انتخابات مبكرة عقب اغتيال إسحاق رابين، ليفوز فيها نتنياهو بمنصب رئيس الوزراء، وبات حينها أصغر زعيم لإسرائيل وأول من ولد فيها بعد قيامها. وعلى الرغم من معارضته لاتفاق أوسلو عام 93 وقع نتنياهو اتفاقا عقب تسلمه لمنصبه ينص على تسليم 80% من أراضي الخليل للسلطة الفلسطينية، كما وافق على انسحابات عدة في الضفة الغربية، الأمر الذي أشعل اليمين المتطرف ضده، ليجبر على خوض انتخابات مبكرة عام 99 خسر فيها لصالح زعيم حزب العمل إيهود باراك، كما تنحى عن منصبه كزعيم لحزب الليكود وحل مكانه أريل شارون، والذي بدوره وصل لرئاسة الوزراء عام 2001، وأعاد معه نتنياهو للحكومة، حيث وضعه حينها وزيرا للخارجية ثم وزيرا للمالية، حتى استقال عام 2005 بسبب انسحاب إسرائيل من قطاع غزة. ورغم دخوله وخروجه كثيرا من دوائر الحكم، لكن نتنياهو يمكن وصفه بصاحب الفرص الكثيرة، ففي العام ذاته
انشق شارون عن حزب الليكود، وصعد من جديد نتنياهو لقيادة الحزب، ثم خاض انتخابات عام 2009 ليعود عبرها لمنصب رئيس الوزراء، وتكرر فوزه في انتخابات عامي 2013 و2015. ورغم عقده عددا من الاتفاقيات مع السلطة الفلسطينية في فترته الأولى، إلا أنه وسع من بناء المستوطنات في فترته الثانية، كما أعلن رفضه مشروع حل الدولتين بعد ولايته الرابعة، في الوقت الذي كانت تعيش فيه العلاقات الأمريكية الإسرائيلية أسوأ مراحلها. لكن مع وصول دونالد ترامب للرئاسة في أمريكا، انقلب الوضع لصالح نتنياهو من جديد. ففي العام 2018 اعترف ترامب بالقدس عاصمة لإسرائيل، ما أثار حالة من الغضب العربي والدولي، لكنها عادت بالفائدة على نتنياهو الذي حصل على زخم سياسي ودبلوماسي بعدها. كما اعترف بعدها ترامب بسيادة إسرائيل على مرتفعات الجولان السوري. على الجانب الآخر، دعم نتنياهو انسحاب واشنطن من الاتفاق النووي الإيراني، وشجع على فرض عقوبات اقتصادية أكبر على طهران. لكن العام 2019 جاء عكس ما توقع، حيث وجهت له التهم بالرشوة والاحتيال وخيانة الأمانة، وقيل أنه قبل هدايا من رجال أعمال أثرياء، وقدم خدمات عدة مقابل حصوله على تغطية صحفية إيجابية ليخضع للمحاكمة في مايو من عام 2020، ويكون بذلك أول رئيس وزراء يخضع لها. ورغم ذلك رفض دعوات المعارضين له بالتنحي، ونجا من 3 انتخابات عامة غير حاسمة خلال أقل من عام، وفاز بولاية 5 قياسية، كل ذلك في ظل ادعاءات جنائية، حتى وافق على تقاسم السلطة مع المنافس السياسي بيني غانتس، وذلك في حكومة وحدة وطنية شكلت بهدف التعامل مع طوارئ فيروس كورونا. لكن تلك الحكومة انهارت كلها بعد 8 أشهر فقط، ليتم إجراء انتخابات رابعة خلال عامين. وعلى الرغم من فوز حزب الليكود بأكبر عدد من المقاعد، إلا أنه فشل بتأمين أغلبية الأصوات بالكنيست، ما أدى لخروجه من دائرة الحكم في إسرائيل، وأوكلت المهمة لمنافسه يائير لابيد، ليخرج بذلك نتنياهو من الحكم بعد 12 عاما خاض فيها 4 حروب، ووقع فيها العديد من الاتفاقيات، وأثير حوله الجدل كثيرا، حتى أطيح به وبعرش عائلته التي لطالما عاشت على إرث أخيه، ولا يزال حتى اليوم يحارب على أمل العودة للحكم. لكن الواقع يقول أن سلطته انتهت وأوكلت لغيره، حيث يتهمه معارضوه بأنه حول إسرائيل إلى دولة متطرفة، ويقول مؤيدوه أنه أفضل من تعامل مع أمن إسرائيل وأكثر من واجه إيران بيد من حديد وذكاء. وما بين الذكاء والتطرف انتهت حقبة نتنياهو للأبد.